كيف كل الناس اللي بتوقف على الستيج ما بتخاف؟ هذا السؤال اللي كنت قبل 2 سنين وأنا قاعدة مكانكم بسأله لحالي، وكنت قلبي يدق عن الشخص اللي واقف على الستيج، وبلش هذا الخوف معي من سنة أولى بالجامعة. رح أحكيكم هلأ قصتي اللي صار وقتها. إنه أنا كنت بدرس دكتور صيدلة كبكالوريوس. ما كنت بعرف أبداً إنه أنا بيوم رح أتخصص بعلم النفس، بس الصدفة إنه المادة الاختيارية اللي اخترتها هي كانت علم النفس، وما كنت بعرف إنه هاي المادة اللي رح تعمل لي عقدة هي نفس المادة اللي رح تطلعني من هاي العقدة. وهلأ رح أفهمكم كيف. طلبت منا الدكتورة إنه نعمل presentation، وكتير كنت متحمسة ومش خايفة، واخترت موضوع كتير بحبه اللي هو التخطي في علم النفس. واللي صار إنه اخترت إني أول وحدة أطلع أحكي عشان أنا متشجعة. وقفت بلشت أحكي، بلشوا إيدي يرجوا، بس لحظي كان في بوديوم قدامي غطيت إيدي. بعدين بلش قلبي يدق كتير بسرعة، نفسي يضيق زي كأني عم بهرب من إشي وقاعد عم بلحقني. كل هاد حاولت أسيطر عليه، بس تعرف وين المشكلة؟ إنه وصلت عند أهم نقطة اللي هي بدي أحكي التخطي في علم النفس كيف بيكون. بس للأسف طلعت معي تخطي في علم النفس كيف بيكون، وأنا نفسي مش عارفة كيف بدي أتخطى هاي اللحظة. لليوم بتذكر شكل الناس بالقاعة، شكل الدكتورة وهي قاعدة عم تكتب، حرام كانت حزنانة علي. طلعت وأنا عندي عقدة جديدة، كيف بدي أتخطى أول إشي، وكيف الناس ما بتخاف on stage. وضليتني أدور من مقال لمقال، من فيديو لفيديو، لطلع لي فيديو لممثل مشهور اسمه هيو جاكمان. حكى إنه كل مرة بيوقف فيها on stage هو بيكون خايف، فقرر إنه يفكر بالخوف ويتعامل معه كجزء من الوقفة on stage. وهون لقيت جواب سؤالي اللي كنت أسأله لحالي. فعليا لا، الناس اللي بتوقف on stage هي ناس خايفة، بس الفرق إنها ناس شجاعة، قررت رغم الخوف إنها تواجه وإنها تعمل الإشي اللي هي بتحبه. طب إحنا ليه منخاف أصلاً؟ وأصلاً شكل الخوف هل هو بس وقفة on stage؟ يعني لو هيك مش مشكلة، يعني إحنا مش مضطرين كتير دائما نوقف on stage. المشكلة إنه الخوف له كتير أشكال. منخاف من تجربة جديدة فمنضل مكاننا وما منتقدم، منخاف من رأي الناس، منخاف من الفشل، منخاف إنه نعيش وحيدين أو ننترك فمنضل عالقين بعلاقة سامة، منخاف نروح على الانترفيو فبضيع علينا شغل وفرصة كانت كتير كبيرة بالنسبة إلنا. يعني معقول الخوف سبب وجوده جواتي إنه يوقفني مكاني وما أتقدم؟ ومن وين بيبدأ الخوف؟ الخوف ما بيبدأ من القلب زي الاشي اللي احنا بنعرفه، الخوف بيبدأ من العقل. بدي اياكم تنتبهوا على هاي الصورة، بدنا بس جزئين ننتبه عليهم. هذا الهيومن، هذا الفرونتال لوب اللي هو الجبهة الأمامية، وبدي تنتبهوا على الشمب القرد اللي هو باللمبك سيستم. ليه متمثل بالقرد؟ اللي بيصير معنا إنه إحنا التهديد الحقيقي اللي منحس فيه هو بيكون من إشي وهمي. كيف يعني؟ يعني إحنا اللي ببلش عنا الخوف جواتنا هو هذا الليمبك سيستم اللي هو مسؤول عن الذكريات وتنظيم المشاعر. فشغال ألارم كبير جواتنا بلقوت لا خاف من هون، خاف من هون. ليه؟ عشان هو بده يحمينا، فمنلاقيه it jumps into conclusions، بفكر بطريقة كارثية، بفكر هيك إنه بحمينا. أساس الخوف هو عشان يحمينا. يعني تخيلوا هلأ إحنا واقفين على قمة جبل وعم نطلع لتحت، إيش الإشي اللي رح يخلينا نرجع لورا؟ لولا الخوف. فالخوف هو عشان يحمينا، بس اللي بيصير إنه جسمنا بصير تيجي رسائل غلط من أشياء هي مش فعليا بتهدد حياتنا، بس بنصير نتعامل معها وكأنه إحنا بخطر. فبيشتغل عنا الفايت أور فلايت ريسبونس. رح أشرح لكم إياهم سريعا. الفايت
إني أنا بصير أهجم على الشخص اللي قدامي. يعني بنكون قاعدين بين أصحابنا، فجأة حدا برميلنا كلمة، فهون بتقوم تهجم عليه. عقلك فسرها كأنه أنا هون بتهديد حقيقي، فكيف أسكت له؟ لا، بدي أهجم عليه. الفلايت إني أنا بهرب، يعني بتكون حكوا معك تعال على مقابلة عمل، بنفس يومها بترن عليهم بتقولهم أنا اليوم مريض ما بقدر آجي. بهرب، ما بواجه. الفريز إنه أنا بتجمد مكاني. بالعادة هاي بتكون عند لما الواحد يتعرض لعنف. والفون اللي هي هاي عند أغلب الناس اللي هي البيبل بليزنج، منصير بس بدنا نراضي الناس اللي حوالينا برضه، لأنه إحنا عايشين في مجتمع، عايشين مع ناس، فبدنا الناس يقبلونا. غير هيك رح نضل إحنا حاسين بالخوف. إيش هاي؟ شايفين هاي؟ هاي هي الأميجدلا، لوزة المخيخ بعقلنا. It's a peanut. هالقد حجمها. تخيلوا إنه هاي هي مصدر كل المشاعر القوية اللي منحسها: خوف، قلق، غضب. تخيلوا إنه كل حياتكم متحكم فيها جزء هالقد صغير. منبطل نعمل أي تجارب جديدة، نمنع حالنا من إنه إحنا ندخل في علاقات حب جديدة قد ما إحنا خايفين. طب منال، عم تجيني فرص بس أنا مش عارف كيف أتعامل مع هاي المشاعر، مو عارف كيف أتعامل مع هذا الخوف. الفرص مش دايما تيجي وإحنا جاهزين، فعشان هيك إحنا لازم نعرف كيف نتعامل مع مشاعرنا. دايما عنا 3 أشياء أساسية: validate your emotions, accept them and deal with them. كيف يعني؟ بدي أتقبل إنه أنا بخاف. الخوف هو جزء مني، هو موجود عشان يحميني. في أي تجربة جديدة رح أحكي لحالي it's okay إني أنا خايف اليوم، بس بذكر عقلي إنه أنا بأمان وما رح يصير علي إشي من هاي التجربة. تاني شغلة إنه أنا كمان بدي أغير معنى الخوف بعقلي. معنى إني بخاف معناته أنا مش واقف مكاني، قاعد عم بتقدم، قاعد عم بعمل تجارب جديدة، قاعد عم بوسع دائرة الراحة تبعتي. طيب مثل ما حكينا، متذكرين هذا الجزء، إذا بدنا نخفف نشاطه إيش بدنا نعمل؟ يعني بطل هو المتحكم فينا. تمارين تنفس كتير رح تفيدنا. 4 7 8. 4 بنعمل إنهيل من الأنف، بعدين 7 هولد في منطقة البطن، بعدين 8 إكسهيل. هلا رح نبلش نعمل معها. إنهيل من أنفكم، ببطنكم بتخلوا الأكسجين. هولد. انخنقتوا؟ ما هو مرة على مرة بتتعودوا. بالبداية بلشوا دقيقة صبح، دقيقة بالليل، بعدين بس توصلوا ل5 دقايق بالصبح و5 دقايق بالليل، بخلي نشاط الأميجدلا قليل. فبالتالي مو الخوف ولا مشاعرك هي اللي بتتحكم فيك، وبنفس الوقت بزيد السبلاي للفرونتال لوب. تتذكروا الهيومن اللي شفناه، بزيد السبلاي إله، فبالتالي الحكمة عند الشخص رح ترتفع. وأهم إشي اللي هو طيب أنا تقبلت مشاعري بس أنا ستيل خايف. العقل والدماغ ما بتعلم بالمنطق، بتعلم بالتكرار. كيف يعني؟ يعني إذا هلأ أنا عندي انترفيو حكيت له خلاص ما في إشي بخوف، على فكرة شو يعني بدي يصير إذا أنا رحت؟ ما رح يروح الخوف، رح أروح وأنا خايف. بس بتعلم من التكرار. يعني إذا كل مرة أنا بخاف بختار إني أهرب، سجل عقلي إنه أنا عند الخوف بهرب. شايفين هدول النيورونز، هاي الخلايا العصبية بتتشكل شبكات عصبية بتحكي عنك إنه أنت بس تخاف تهرب. طيب إذا قررت إني أواجه، رح يتسجل بعقلك إنه أنت عند الخوف بتواجه، وتتشكل شبكات عصبية أقوى. بالتالي رح يصير الأوتوماتيك ريسبونس تبعك عند الخوف إنك تواجه. اللي بدي أقولكم إياه إنه الندم ما بيجي لما إحنا نعمل إشي ويطلع نتيجته علينا مو حلوة، لأنه بالآخر إحنا تعلمنا منه. بس الندم بيجي لما فرص إجتنا وإحنا ما اغتنمناها، لأنه ما كنا بنعرف إيش في أبواب وراها
أبواب وراها مفتوحة إلنا. فالخوف هو شعور طبيعي ما رح يروح، بدنا نتقبله، هو جزء منا وهو مش موجود كعدو إلنا، بس إحنا بنتعامل معه كعدو. هو عم بيحاول يحمينا بس بطريقتها. فبالتجربة الجديدة بالمرة الجاي اللي بيجيكم فرصة، اختاروا انكم تواجهوا رغم وجود الخوف، واحكوا له شكرا انك انت عم بتحاول تحميني اليوم، بس انا اليوم بختار اني اواجه. ومن هون انت رح تكون انسان حر. الحرية مش اني انا ما اخاف، الحرية اني اواجه رغم وجود الخوف. وآخر شي بدي أقولكم إياه إنه الفرق بين منال بسنة أولى جامعة ومنال اليوم مش إنه هي بطلت تخاف، بس حاولت إني أتفاهم مع الخوف وأواجهه، وأي فرصة كانت تجيني أطلع on stage وأحكي كنت أطلع وأخبص وأحكي it's okay، الناس رح تنسى، بس المهم أتعلم إنه بيوم أوقف وأكون قادرة إني أواجه وأعرف أتعامل مع الخوف. ولهيك اليوم أنا موجودة هون وعم بحكي لكم هذا الحكي، ولهيك I am seen today. وباليوم اللي بتقرروا إنكم تواجهوا الخوف وتتقبلوا وتتعاملوا معه، هو اليوم اللي you will be seen as well. شكراً.